مصنع حامل المصحف الشريف رقم 1 بمصر والدول العربية. هديتك للحج أو للحجة لحد عزيز عليك في كل المناسبات. محتاج تسهل العبادة على نفسك وتقربك إلى الله؟ عايز تعمل صدقة جارية لحد عزيز عليك؟ رقبتك تعباك وظهرك بيوجعك وانت بتقرأ القرآن؟ احنا في مصنع تراث راحتك تهمنا. حامل المصحف الشريف خشب، صناعة مصرية بجودة عالمية، متعدد الارتفاعات، بيتم ضبطه من 60 إلى 150 سنتي. اظبط على راحتك. مزود ب4 عجلات لسهولة الحركة. ظبط زاوية الميل على راحتك. بيشيل أكبر مصحف تهجد. مصنوع من أجود أنواع الخشب، بيعتبر ديكور في منزلك. شحن لجميع البلاد، تصدير لجميع البلاد العربية والأجنبية. احجز الآن عن طريق رسائل الصفحة أو الاتصال على واتساب رقم 011 500 613. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته أزكى النسب على الحسب هو خير نبي في أمته أزكى النسب على الحسب هو خير نبي في أمته الصبح بدا من طلعته الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته جبريل أتاه ليلة أسرى والرب دعاه لحضرته جبريل أتاه ليلة أسرى والرب دعاه لحضرته نال الشرف والله عفا عما سلف من أمته فمحمدنا كما ختم عبد الحميد الحسيني ناديا الزمالك ونفذ الله لبيان الفصل العميد والعميد الأوقات التي احتاجت خلال الثاني لدراسة طويلة في عالم الصغيرة أهلها رحمة هذه اللغة. رحم الله عبد الحميد الحسيني أيقونة الصورة القاهرة المصرية ونادي
تمام. كلا صنفة.